السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم الخوت الخواتات المهمات؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. فيديو جديد نتمنى باش يعجبكم من قلب العروبيه. المهم هذا النهار هذا كنت عند الوالدة ودرت معكم واحد الروتين. يعني الصراحة ما كنتش باغا، ما بديتش معكم من الاول، يعني من العجينه، من الفطور، من اشنو وقع. المهم دنا فطرنا، الوالدة مشات للسوق، صافي خلاتني انا. اليوم هذا النهار هذا كان السوق الاسبوعي ديالنا حنا تما في بني ملال. صافي خلاتني هكا في سميتو في العروبية ديال بني ملال من طبيعة الحال. المهم ما كانش عندنا الخبز، قالت لي باش نعجن وندير الخبز على الفران ديال البوطه. قلت لها انا صافي خرجك السوق، انت كوني هانيه، المهم تجي تلقاي الخبز موجود. وصافي داكشي درت البنات. انا صافي انا تعجنت ونط خرجت سالت الفران ديال الزنقة. هنا البنات راني غسلت هاد اللاطه هادي، ضربت ليها واحد الفركه غسلتها مزيان، حيت راه الوالدة كانت عندي راه شحال هادي وهي عندي، يعني شحال هادي ما طيبات فيه، راه تقريبا شي شهرين وشي حاجة. المهم فركت هذيك القزيديره مزيان. ونقول لكم البنات منين انت ما طيبت في هاد الفران هذا، راه 14 عام دابا اللي ما طيبتش في هاد الفران. وهكاك وراني جد داكشي ناضي ما نقولش لكم، يعني القياج ديالو اللي كفاه يعني هكا في الطياب كلشي. يعني راه ما كانتش معايا الوالدة، راه حاليا باقا ما جاتش من السوق، كاينه غير انا وولادي. هي مشات باش تقدى، داها راجلي نيت هو اللي داها. ايوا هذا ما كان البنات. هنايا ستفت الخبيزات ودرتهم وكنغلقوا، كاين واحد تقريبا تما الفوق البنات، هذيك هي ملي كنطلعوا الخبز كنشوفوه واش طاب واش باقي، وكيخرج منها عاد الدخان، هذيك كنغطيوها. المهم واحد جوج خبيزات البنات شوية جاو معوجات، هادو هما كتشوفوا فيهم بحال اللي خرجوا ليا شوية من القصديره وما يجيو هكا منفوخين من سميتو، ولكن راه جا داكشي ناضي ما نقولش لكم. حتى درت جوج طيبات، يعني درت 6 في مرة ودرت 2 في مرة باش ندير كل 4 في مرة ويجيني داكشي يعني هو هذاك. المهم هذه هي فاش غلط، اما راني جبت ليه القياس هو هذاك. المهم خبيزات طابو مزيان، جاو مقرملين، جا داكشي ناضي ما نقولش لكم. المهم هذا اللي كان البنات صافي. ومن بعد البنات دابا حاليا راه جات الوالدة وجابت لي سميتو فهاديك التطيبه الثانية فاش درت هذوك جوج خبيزات، جابت الدنزال وجابت فليفله والمطيشه ودرتهم. يعني حتى كطفى العافية عاد كنديروهم باش كيبقاو يطيبوا غير في داك الزمر، يعني ما كيطيبوش في الدخان. صافي كيجيو طايبين على خاطرهم يا البنات ما نقولش لكم. المهم اللي فيه الضيق هاد السلاطه راه هو غادي يقول لي راه كتجي واعرة واعرة البنات. هاد الصليده هادي ديال الدنزال مع الفلفله ومع المطيشه طايبين في الفران ديال الزنقة. المهم هنا البنات جابت معاها قطيبات، جابت معاها la dinde وجابت معاها القلب والكبيده وشوية ديال السحمه. المهم جابت معاها السوا وشوية ديال la dinde مع الدراري، كل واحد وشنو كيبغي، يعني ما كيبغيوش اي حاجة، يعني درتي عليهم غياكلوها، يعني كل واحد وشنو كيبغي. المهم هنا غير جابوا التقديه هكبوا داها راجلي ومشاو البنات، مشاو سميتو الوالدة كانت صايبه داك الدفتر الصحي وطلعوا لها فيه النقاط. بالنسبة للناس اللي طلعوا لهم النقاط خاصكم ديروا جهدكم باش تحيدوا دوك النقاط. كيفاش دارت حيدتهم ما عرفتش كيفاش. المهم عقبت عاودت صورت من جديد وقادات كلشي من جديد. المهم فاش جات منضيه المسائل، المهم الراجل هو اللي وقف معاها صافي. المهم قلت لكم جابوا التقديه عقبوا مشاو صافي. هنا دزت اول حاجة درت غسلت بعدا ديك الصليده، نقيتها وقطعتها وقاديتها وطرفتها، وعاد غسلت هاد القطيبات هادو، يعني هاد الحيمات هادو غسلتهم وسقطرتهم في هذيك السبيكه، قطعت. المهم نقيت واحد البصيله، نقيت شوية ديال الربيع وجبتهم حطيتهم حدايا. هنا غادي نقطع هذيك الكبيده والقلب والسحيمه وشي تخربيقه هكا كيقول لي الهبيله وشي. المهم داكشي نتوما عارفين ديك المسائل ديال السوا. ما كايناش هنا غير الريه، يعني بولفاف ما كاينش، الريه ما كايناش صافي. المهم غنقطع كل حاجة وحدها وها نتوما معايا. هذاك la dinde درت معاه طريفات ديال السحمه البنات باش كيجي هكا يعني زوين. المهم كيجيو زوينين. انا كديري طريف ديال السحمه وكديري طريف ديال la dinde. وهنايا راه قطعت الكبيده كيف ما قلت لكم، والقلب وداك القسيوشات ديال الشوا. هنايا قطعت ديك البصيله وشوية ديال القزبر ومعدنوس، وغادي نفرقو هنايا على هاد سميتو، كل حاجة غندير فيها شوية شوية بحال هكا. ايوا هذا اللي كان البنات، وهانتوما معايا. نتمنى البنات يعجبكم الفيديو، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش واحد البصيمه وشي تعليق يكون زوين بحالكم. هنا في التوابل عندي شوية ديال التحميره وشوية ديال الابزار، شوية ديال السكنجبير، شوية ديال الخرقوم، واحد القبيصه ديال الملحة فقط. من بعد عاد اللي بغى الملحة راه كيديرها، وعاد كنديروا الكمون. الا درنا الكمون في الاول كيجي فيه واحد المرورية. المهم بالنسبة لي انا هكا كندير السوا ديالي، وكل واحد كيبقى على حسب سميتو. عندي تما البنات شوية ديال زيت العود، تقريبا ما غاديش يتشد في هذه اللقطة هذه. المهم انا غندير شوية ديال زيت العود في كل حاجة، قيمت واحد جوج معالق هكاك ديال زيت العود، غنديرو في la dinde وغنديرو في هذوك القطيبات الاخرين. المهم خلطت الكل، خلطو. من بعد غادي نركب القطيبات، كل واحد اللي بغى شي حاجة راني درتها ليه، اللي بغى على dinde وحدو درتو ليه، اللي بغى القلب وحدو، اللي بغى الكبده. ولادي في شكل ماكلتهم الاكثرية في السوا راه كيخربقوني. المهم هنا البنات غادي نركب القطيبات. الصراحة داكشي كان كثير، المهم ركبت غير القياس اللي غيكفاهم صافي. وغادي هنا هاد الوقيته هادي باقي ما جاوش من سميتو وصافي. هذا اللي كان البنات، نتمنى يعجبكم الفيديو. وكيف ما قلت لكم البنات، المهم المهمات اللي كيسمعوني اللي عندهم هكا طلعوا ليهم داروا وبغا يديروا داك الدفتر الصحي وطلعوا لكم النقاط، خاصكم ديروا جهدكم باش تعقبوا تحيدوهم، فهمتوا؟ المهم هذاك راه حقكم، ما خاصكمش تستسلموا فيه، يعني خاصكم تحيدوا هذوك النقاط اللي كيطلعوا لكم، وخاصكم تاخذوا الحق ديالكم، حيتاش هذه فرصة جات يعني عند الانسان، يعني ما كاينش لاش يضيعها. هذوك النقاط راه كيعقبوا يحيدوا، الوالدة طلعوا ليها ولكن راه عقبات حيداتهم وقادات المسائل. المهم باقا ما تخلصاتش، ولكن دوك النقاط راهم حيدوا وباقا كتسنى باش يجي هذاك ال message. المهم هذا اللي كان البنات، يعني انا وصلت لكم message. نتمنى اللي سمع الفيديو ولا هذا وكانوا عنده يمشي يجري ويدير الجهد ديالو ويحيدهم. هنا البنات المهم كنت عيطت عليهم وقالوا لي صافي. المهم عيطت على الراجل قال لي احنا قرابين نوصلوا صافي. هنا سعلت المزمر كيف ما كيقولوا، زنت الفاخر، وراني بديت كنشوي وعمرت اتاي صافي البنات. وهنا الطبيله ديالنا هي هذه، الصليده هي هذه اللي كتجي زوينة، ما نقولش لكم البنات. الكمون والملحه هو هذاك، اللي بغى شي حاجة راه غياخذها. واحد البريريت ديال اتاي، صليده كتجي زوينة زوينة زوينة. والقطيبات هما هادو اللي كتوحم تسمح ليا. المهم هذا هو النهير ديالنا هكذا جمع الوالدة في العروبية، والعروبيه ما كاينش بحالها. ونتمنى يعجبكم الفيديو، كنقول لكم تبقاو في امان.